احمد مساء الخير. اهلا وسهلا احمد مساء الخير. اليوم اللقاء الاول، اول مره بجتمع فيك احمد، من بعد ما كان اول لقاء اذا بدك انت وانا بالاتصال كان بحلقه ملكه. صح. شو اجواء وشو اصداء هذا الاتصال اليوم بعد مرور فتره على الحلقه؟ اصداء بالنسبه لي طبيعيه، ان انا رديت رد عفوي تماما. طبعا العلم مالك انا احس انه قبل غبلات فيها مثلا فبركه ولا مثلا فيها اتفاق من قبل، انا داق علي وانا بقاعد بالمطعم وبحالتي لقمه، حتى الكلام ما ادري شنو قاعد اقوله، فالكلام اللي قلته بمعنى الكلمه طالع من القلب، طلع من قلبك. اي والله، وام قمور على يعني شخص طول عمره راح يتم مهم عندي، لان ام بنتي ام قمور وهي اصلا اصيله وانت اصيل بكلامك. الله يخليك. للامانه يعني كانت حلقه جميله بمعنى الكلمه. بدي اقول لك شغله احمد، انا مصر وصل هالرساله معك للجميع اللي عم بيحضرونا هلا. اتصالك انت وملكه اثنين انفصلوا بهذا الرقي، وكيف عم تتعاملوا مع بعض، فعلا انتو درس لكتير ناس. اليوم بيصير في انفصال وبتخرب الدنيا وما بيدركوا الحد الادنى كرمال الاطفال. ففعلا هذا يعني فعلا العلاقه بينك وبين ملكه، ان كان كيف بين بالاتصال وان كان شفتكم اليوم مع بعض كيف تتعاطوا مع بعض، فعلا يعني هيدا مثال لكل اثنين عم بينفصلوا، لازم ضروري مصلحه الاطفال تاتي اولا. هيدا الشيء اساسي. صادق مالك، كلمه اخيره عشان نقفل السلابه، ولد الحلال ما يبان وقت الزواج، ولد الحلال يبان بعد الطلاق. مثلا اذا صارت لك مشكله انت تعرف هذا صار ولد حلال ولا يعني ما بيقول لك بعد الطلاق، يبان الشخص على اصوله. انت عيالك يهمونك، اذا انت تحول حياتك موضوع شخصي، اذا تحول حياتك موضوع منطقي ومرجله وتعرف شلون تتعامل بمعنى الكلمه. ان كان انا اتعامل ويا ام قمور مرجله، انا هي قاعده تعاملني بنفس الشيء بمرجله. للامانه يعطيك الف عافيه. شكرا شكرا لك. شكرا يلا. شكرا. مساء الخير من الطائف يا ملكه، كيفك؟ الحمد لله تمام. طيبه؟ كله تمام؟ كويسه بخير. في سؤال سألتك اياه بالحلقه برجع بسألك اياه هون. اليوم انا اسال وانت تجاوب. اسال السؤال. كيف شفت الطائف؟ والله الطائف رائعه جدا. اول مره بجي على الطائف. وانا فعلا مبسوط جدا بالطائف، وانا ايضا مبسوط جدا باصداء الحلقه يلي كانت اللي عملناها سوا ملكه، فعلا من الحلقات يلي اثرت فعلا. زعلانه انا سمعت، قالت لي العصفوره انك زعلانه. ليش ازعل؟ قالت لي العصفوره صح او لا؟ لكن خذوا الكلام من ملكه. ملكه من مستحيل ما ازعل. شكرا لك ملكه.